هناخد الموضوع الثاني بعنوان أنا مؤثر. الموضوع الأول فيه بعنوان من السارق. مش بتفكركم في حاجة الصورة دي يا ولاد؟ مش فكرنا بالفقرة الأول قرار خطأ. الدرس بتاع قرار خطأ بتاع وادي الحيتان، لما هم راحوا علشان يستكشفوا وادي الحيتان. برافو. وبعدين خالد سابهم لما تاهوا. خالد سابهم وما رضيش يفضل مكانه، وقعد يمشي علشان يدور على المخيم لحد ما تاه وقعد في مكانه، وجي أنقذته عربية الإنقاذ وخدته ودته للمخيم، وبعدين اعتذر للقائد. ده بقى تكملة للدرس. هو الدرس ده عبارة عن 3 فصول. خدنا الفصل الأول اللي هو بعنوان قرار خطأ، الفصل الثاني من السارق. حد يقول لنا صفحة كام؟ صفحة 250. تمام. بعد عودة خالد إلى المخيم واعتذاره، بدأ التلاميذ في أداء بعض الأنشطة مثل مهارات نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. وفي تلك الأثناء دعاهم القائد لاجتماع عاجل قائلا: لدينا مشكلة، فقد لاحظنا نقصا في الطعام، وسيؤثر هذا النقص علينا، فلن نجد طعاما يكفينا في آخر يوم بالرحلة، لذا أطلب من كل مجموعة أن تفكر في حل. اتفضلي اقرأي يا كندا. بعد عودة خالد إلى المخيم واعتذاره، بدأ التلاميذ في أداء بعض الأنشطة مثل مهارات نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. وفي تلك الأثناء دعاهم القائد لاجتماع عاجل قائلا: لدينا مشكلة، فقد لاحظ نقصا في الطعام، وسيؤثر هذا النقص علينا، فلن نجد طعاما يكفينا في آخر يوم بالرحلة، لذا أطلب من كل مجموعة أن تفكر في حل. تمام يا كندا، برافو عليكي. يبقى يا ولاد بعد ما خالد اللي احنا خدناه في الموضوع اللي قبل كده بتاع قرار خطأ، بعد ما رجع للمخيم واعتذر للقائد، بدأ التلاميذ ان هم يعملوا بعض الأنشطة الخاصة بالمخيم او الخاصة بالكشافة. هي ايه؟ زي مهارات نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. عارفين يعني ايه الإسعافات الأولية؟ مين يقول لي؟ أنا يا مس. اتفضلي. أنا يا مس. الإسعافات الأولية إن الحاجات اللي إحنا يعني مثلا لما شخص يتعب، الحاجات اللي إحنا بنقدر إن إحنا نعملها قبل ما نوديه للمستشفى علشان نقدر إن إحنا نلحقه عقبال ما مثلا الإسعاف تيجي أو نروح للمستشفى يعني. برافو برافو يا كندا. يعني مثلا شخص إيده بتنزف، هسيبه كده بينزف لحد ما اوصل المستشفى، ولا المفروض ان انا اجيب شنطة الاسعافات الاولية دي واطهر الجرح اللي عنده واربطه، احط عليه شاش، احط عليه مطهر واربط الجرح لحد ما يروح المستشفى ويتعمل له اللازم؟ هي دي بتسمى الاسعافات الاولية. اتفضلي يا فريدة. أنا الإسعافات الأولية دي حاجة أولية علشان لو حصل حاجة طوارئ يقدروا يلحقوا بيها الناس المريض. برافو. يبقى يا ولاد مهارات الكشافة، علشان هم في الصحراء مفيش دكتور، فلازم يكونوا عارفين مهارة زي مهارة الإسعافات الأولية، مهارة نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. وفي خلال ذلك دعاهم القائد لاجتماع عاجل. عاجل يعني ما يحتملش التأجيل، بسرعة جدا علشان في اجتماع. قال لهم احنا عندنا مشكلة، احنا لاحظنا ان في نقص في الطعام، والنقص ده هيؤثر علينا، فاحنا مش هنلاقي طعام يكفينا لحد آخر يوم في الرحلة. علشان كده أنا بطلب من كل مجموعة منكم إن هي تفكر في حل. كان كم مجموعة يا ولاد في الفريق؟ كانوا مجموعتين. مجموعة هي لابسة الوشاح الأزرق. الوشاح ده يعني الشارة دي هي علامة الكشافة. مجموعة لابسة الشارة اللي لونها أزرق، ومجموعة تانية لابسة الشارة اللي لونها أحمر زي ما احنا شايفينها كده، ولابسين الشارة بألوان علشان يقدروا يفرقوا ما بينهم وما بين بعض. انت لابس شارة لونها أحمر يبقى انت من الفريق الأحمر، وانت شارة لونها أزرق يبقى انت من الفريق الأزرق. أول سؤال: اذكر مثالا للأنشطة التي يؤديها التلاميذ في المخيم. اتفضلي يا فريدة. إذا مش ممكن تقولي ثاني؟ اذكر مثالا للأنشطة التي يؤديها التلاميذ في المخيم.
المخيم الخيم نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية برافو وفي اهي، مهارات نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. ده السؤال رقم 1. بتول دخلتي؟ ميس. تمام، احنا لسه بادئين حالا يا بتول. فريدة كانت بتجاوب على أول سؤال، اذكر مثالا للأنشطة التي يؤديها التلاميذ في المخيم. إجابة أول سؤال أهي، مهارة نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. تمام، تاني سؤال، اتفضلي يا رقية. لماذا دعا القائد لاجتماع عاجل؟ لدينا مشكلة فقد لاحظنا نقصا في الطعام عشان في نقص في الطعام. تمام، يبقى لدينا مشكلة فقد لاحظنا نقصا في الطعام وسيؤثر هذا النقص علينا فلن نجد طعاما يكفينا في آخر يوم في الرحلة، لذا أطلب من كل مجموعة أن تفكر في حل. يبقى دعاهم علشان يفكروا في حل نقص الطعام اللي موجود عندهم. يبقى ما ينفعش نقول علشان في نقص في الطعام بس، هو أصلا دعاهم علشان يفكروا في حل. يا رقية هنقول كده، دعا القائد لاجتماع عاجل وذلك لتفكر كل مجموعة في حل لمشكلة إيه؟ إيه المشكلة اللي موجودة؟ نقص الطعام. نقص الطعام، وذلك لتفكر كل مجموعة في حل لمشكلة نقص الطعام. طيب قول لي يا أحمد، أنا عاوزاك تستخرج لي من السطر الأول معنى كلمة عمل. بعد عودة خالد من المخيم واعتذاره بدأ التلاميذ في أداء بعض الأنشطة. استخرج لي معنى. برافو عليك، شد خط تحت أداء. عمل، يبقى أداء يا ولاد يعني عمل، أداء بعض الأنشطة يعني عمل بعض الأنشطة. تمام، فريدة عاوزاكي تستخرجي لي مضاد كلمة هديها من السطر الأول برضو. مثل مهارات في نصب الخيم وتعلم الإسعافات الأولية. برافو، نصب الخيم مضادها هديها. شد تحت نصب الخيم خط. حاضر يا مس. نصب الخيم يعني زي بناء الخيم، مضادها هديها. طيب أنا عاوزة حد من السطر الثاني، عمر أحمد، استخرج لي معنى كلمة العلاج السريع لحالة مرضية من السطر الثاني. الإسعافات الأولية. برافو عليك، شد تحتها خط. يبقى الإسعافات الأولية معناها العلاج السريع لحالة مرضية. ده معنى كلمة الإسعافات الأولية. طيب في تلك الأثناء دعاهم القائد لاجتماع عاجل. نورين استخرجي لي من السطر الثاني معنى كلمة خلال ذلك. خلال ذلك. عارف يا إياد؟ في تلك الأثناء. برافو يا نورين، في تلك الأثناء معناها المقصود يعني بيها خلال ذلك. شدي تحت في تلك الأثناء خط يا نورين. دعاهم القائد لاجتماع عاجل. عاجل أنا كاتباها لا يحتمل التأجيل. مضاد عاجل إيه؟ اللي عارف يقول. قول يا أحمد. مضاد يحتمل التأجيل. تحتمل التأجيل. شلنا لا يعني. ماشي ماشي، بس أنا عاوزة كلمة واحدة. اللي عارف يقول على طول. آجل. آجل، برافو يا عمر. مضاد عاجل آجل. من السطر الأخير يا إياد استخرج لي مفرد كلمة حلول. مفرد
حلول. أيوة، مفرد حلول إيه؟ مفرد حلول حل. حل أهي، على كل مجموعة أن تفكر في حل. مفرد حلول حل. حلول نوعها إيه يا بتول؟ جمع نوعه إيه؟ جمع حلول. مذكر سالم ولا مؤنث سالم ولا تكسير؟ تكسير. تكسير، برافو يا بتول. اتفضلي اقرأي يا بتول. لمعت عينا إسماعيل. لمعت عين إسماعيل فهو محب للألغاز. للألغاز فجمع أصدقائه وقال لهم نحل هذا اللغز معا ونكتشف من يسرق طعامنا. ضحك الأصدقاء وقال مالك أعتقد أنه علينا البحث عن حل وليس عن السارق. فرد قائلا إذا وجدنا السارق فمن الممكن أن نجد لديه الطعام وبهذا نكون أوجدنا الحل. الحل. شكرا يا بتول. كملي يا نورين. ابتسم مالك قائلا. ابتسم مالك قائلا وجهة نظر تحترم. ولكن كيف نبدأ في عملية البحث؟ ردت حلا أعتقد أنه علينا الذهاب إلى مكان الطعام والبحث عن أي آثار توصلنا للسارق. قال إسماعيل نعم وأنت مساعدتي من الآن. هيا تمام. شكرا يا نورين. لمعت عينا إسماعيل فهو محب للألغاز فجمع أصدقاءه وقال لهم لنحل هذا اللغز معا ونكتشف من يسرق طعامنا. ضحك الأصدقاء وقال مالك أعتقد أنه علينا البحث عن حل وليس عن السارق. فرد قائلا إذا وجدنا السارق فمن الممكن أن نجد لديه الطعام وبهذا نكون قد أوجدنا الحل. ابتسم مالك قائلا وجهة نظر تحترم، ولكن كيف نبدأ في عملية البحث؟ ردت حلا أعتقد أنه علينا الذهاب إلى مكان الطعام والبحث عن أي آثار توصلنا للسارق. قال إسماعيل نعم وأنت مساعدتي من الآن. هيا. يعني إيه الكلام ده يا ولاد؟ القائد نادى عليهم وقال لهم إن إحنا عندنا مشكلة وهي نقص الطعام، والطعام اللي موجود مش هيكفينا لحد آخر يوم في الرحلة، وطلب منهم إن هم يدوروا عن حل. إسماعيل لمعت عينيه. يعني إيه لمعت عينيه؟ عينيه بقى ماشي عينه بتلمع؟ لا، لمعت عينيه المقصود بها تحمس. برافو. لمعت عينه يعني المقصود إن هو تحمس. ليه إسماعيل تحمس؟ تحمس علشان هو بيحب الألغاز. الألغاز ديت يعني الأسئلة الغامضة اللي إجابتها بتبقى غامضة بتحتاج لبحث. اتحمس علشان هو محب الألغاز فجمع أصدقائه وقال لهم إيه رأيكم؟ تعالوا ما نحل اللغز ده مع بعض ونكتشف مين اللي بيسرق الطعام بتاعنا. فالأصدقاء ضحكوا وقال مالك إحنا المفروض إن إحنا ندور عن حل مش ندور عن السارق. رد وقال له بس إحنا لو لقينا السارق ممكن نلاقي عنده الطعام وبكده هنكون برضو لقينا الحل. ابتسم مالك وقال له وجهة نظر تحترم، رأيك ده يحترم، بس احنا ازاي هنبدأ في عملية البحث؟ ردت حلا وقالت له احنا المفروض نروح لمكان الطعام ونبحث عن اي آثار توصلنا للسارق. قال لها إسماعيل نعم نعم يا حلا وانتي مساعدتي من الآن. يلا بينا. أول سؤال، لماذا اقترح إسماعيل البحث عن السارق بدلا من البحث عن حل؟ اتفضل يا أحمد.
لأنهم إذا وجدوا السارق فمن الممكن أن يجدوا لديه الطعام، وبذلك يكون قد أوجدوا الحل. برافو عليك. إذا وجدنا السارق فمن الممكن أن نجد الطعام، وبهذا نكون قد أوجدنا الحل. يبقى لماذا اقترح إسماعيل البحث عن السارق بدلا من الطعام؟ لأنهم إذا وجدوا السارق فمن الممكن أن يجدوا الطعام، وبهذا يكونوا قد أوجدوا الحل. ثاني سؤال، أين ستبدأ حلا في البحث عن آثار السارق؟ اتفضلي يا رقية. أين ستبدأ حلا في البحث عن السارق؟ هتروح فين؟ مكان فين؟ أعتقد أنه علينا الذهاب إلى مكان الطعام والبحث عن أي أثر توصلنا بالسارق. يعني هتروح في مكان الطعام، صح؟ بس كده. ستبدأ حلا في البحث عن آثار السارق في مكان الطعام. شكرا يا نورين. طيب قولي لي يا كندا. ايه شكرا يا رقية. كندا طلعي لي من السطر الأول معنى كلمة تحمس. تحمس لمعت عيناه. برافو. لمعت عينا إسماعيل، المقصود تحمس. شدي لي تحتها خط. تحمس. لمعت عينا إسماعيل فهو محب للألغاز. فريدة، مضاد محب إيه؟ مضاد محب يكره. كاره. لو يحب يبقى مضادها يكره، إنما مضاد محب كاره. الألغاز يا فريدة برضو مفردها إيه؟ لغز. لغز، برافو. كندا قولي لي يا كندا تاني معنى اللغز إيه؟ إيه هو اللغز؟ السؤال الغامض. برافو. اللغز يبقى المقصود بيها السؤال الغامض. شدي لي تحتها خط. اللغز السؤال الغامض. شكرا يا كندا. إياد، جمع السارق. جمع السارق. جمع السارق. جمع السارق سارقون. السارقون أو السارقين. شكرا يا إياد. عمر أحمد، معنى وجهة نظر. وجهة نظر تحترم. وجهة نظر يعني إيه؟ تحتها وأنا بشرح. رأي. رأي، برافو عليك. شد تحتها خط. معنى وجهة نظر رأي. خلصنا يا ولاد. نروح للصفحة اللي بعد كده. شوف بس الإجابات اللي في الشات الأول. برافو يا كندا. برافو يا فريدة. ميس ممكن أقول حاجة؟ اتفضلي. برافو يا كندا برضو. برافو يا رقية. ممتازين يا ولاد. ممتازة يا كندا. هو مين سوبر ستودنت يا ميس؟ هقولها بعد السيشن، يعني في الآخر. الصفحة اللي بعد كده يا ولاد. اهيت. ظهرت يا ولاد؟ قاموا بجمع الأدلة. فقال خالد: لقد وجدت خصلة شعر صفراء طويلة. ردت حلا: صديقتنا جود ذات شعر أصفر، فلنذهب إليها. وبعد سؤالها تبين أنها كانت المسؤولة عن تحضير وجبة الإفطار هذا الصباح. أما الدليل الثاني فهو شارة حمراء، فتوجهوا للفريق الأحمر باحثين عن من فقد شارته، وبعد سؤاله اكتشفوا أنه مسؤول النظافة، وقد ضاعت شارته في أثناء التنظيف.
ثم وضعوا أيديهم على الدليل الثالث وهو ورقة مقطوعة من الأطراف. فتعجب إسماعيل قائلا: هذا ليس قطعا عاديا ولا هو قطع بالأيدي، ولكن قد يكون حيوانا. وأكمل مالك قائلا: هل يمكن أن يكون فأرا؟ فهز إسماعيل رأسه بالموافقة قائلا: ولكن علينا أن نثبت ذلك، موضحا أن للفأر آثارا كالنقط السوداء في المكان. فبحثوا ووجدوا هذه الآثار. تفضل اقرأ يا أحمد. قاموا بجمع الأدلة فقال: يا خالد، لقد وجدت خصلة شعر صفراء طويلة. ردت على صديقتنا جود ذات شعر أصفر، فذهبنا إليها، وبعد سؤالها تبين أنها كانت المسؤولة عن تحضير وجبة الإفطار هذا الصباح. شكرا يا أحمد. شكرا. كملي يا فريدة. أما الدليل الثاني فهو إشارة حمراء فتوجه فتوجهوا في الفريق الأحمر. الفريق الأحمر بحثين عمن فقد شارته. بعد السؤال اكتشفوا أنه مسؤول النظافة وقد ضاعت شارته في أثناء التنظيف. ثم وضعوا أيديهم على الدليل الثالث وهو ورقة مقطوعة من الأطراف. شكرا. كمل يا عمر. فتعجب إسماعيل قائلا فتعجل إسماعيل قائلا: هذا ليس قطعا عاديا ولا هو قطع بالأيدي، ولكن قد يكون حيوانا. وأكمل مالك قائلا: هل يمكن أن يكون فأرا؟ فهز إسماعيل رأسه بالموافقة قائلا: ولكن علينا أن نثبت ذلك، موضحا أن للفأر آثار كالنقط السوداء في المكان. فبحثوا ووجدوا هذه الآثار. شكرا يا عمر. يعني ايه الكلام ده يا ولاد؟ يعني هم راحوا من المكان بتاع الطعام علشان يجمعوا الأدلة. فقال لهم خالد: أنا لقيت خصلة شعر صفراء طويلة. خصلة يعني جزء من الشعر، يعني وارد إن حد يكون كان في المكان وشعره بيقع، فلقى فيه جزء من الشعر الأصفر. خصلة جزء من الشعر الأصفر. فردت حلا وقالت إن صديقتهم جود دي شعرها أصفر. فراحوا لها وسألوها، وبعد ما سألوها تبين إن هي كانت المسؤولة عن تحضير وجبة الإفطار هذا الصباح، علشان كده كانت موجودة في المكان بتاع الطعام ولقوا شعرها الأصفر موجود. أما الدليل الثاني لقوا شارة حمراء. الشارة زي ما قلنا هي علامة الكشافة اللي بيبقوا لابسينها في رقبتهم دول. لقوا شارة حمراء موجودة ووقع على الأرض. فراحوا للفريق الأحمر علشان يشوفوا مين اللي ضيع شارته ويكون هو كان موجود في مكان الطعام. وبعد ما راحوا اكتشفوا إن هو مسؤول النظافة كان موجود وبرضه ضاعت الشارة بتاعته في أثناء التنظيف. وبعد كده لقوا دليل ثالث كمان وهو ورقة مقطوعة من الأطراف. الورقة اللي في إيده دي شايفينها مقطوعة من الأطراف عاملة إزاي؟ بس هو ما كانش قطع عادي ولا قطع بالأيدي، بس هم قالوا إن ده ممكن يكون قطع حيوان وبالذات فار، لأن الفأر بيقرض الحاجة كده زي ما هو الورقة متاكلة أو مقروضة من الأطراف. فهز إسماعيل راسه بالموافقة إن هو موافق فعلا إن ده قطع فار، بس هم كان لازم يثبتوا إن الورق القطعة دي إن اللي قطع الورقة دي هو الفار، وإن الفار بيبقى ليه آثار عاملة زي النقط السوداء اللي موجودة في المكان. فدوروا فعلا ولقوا فيه نقط سوداء موجودة في المكان، فعرفوا إن اللي قطع الورقة دي هو الفأر. عرفوا الفأر إزاي؟ من خلال الورقة المقطوعة ومن خلال الآثار بتاعته اللي عاملة زي النقط السوداء، فعرفوا إن الفار هو اللي بيسرق الطعام. وبعد كده توصلوا للسارق اللي هو الفار. أول سؤال: من صاحب خصلة الشعر الصفراء وما دوره في المخيم؟ اتفضلي يا كندا. صاحبة الخصلة هي جود ودورها بالمخيم، هي جود وهي مسؤولة عن تحضير وجبة الإفطار هذا الصباح.
تمام، يبقى صاحبة الشعر الأصفر هي صديقتهم جود. جود. ده إجابة السؤال الأول. السؤال الثاني بقى، ودورها في المخيم أنها المسؤولة عن إعداد أو تحضير وجبة الإفطار. برافو يا كندا، دي إجابة السؤال الأول. السؤال الثاني، كيف توصل الأصدقاء إلى أن السارق فأر؟ نورين. هذا من آثار الفار. من آثار الفار بس؟ مفيش حاجة تانية؟ كالنطق. لا، في حاجة تانية غير آثار الفأر. إنهم وجدوا نقط. لا، حاجة تانية. ورقة ونقط سوداء مقطوعة من الأطراف. وجدوا ورقة مقطوعة من الأطراف بواسطة الفأر. فصلة. كما أنهم وجدوا آثاراً للفأر، وهي عبارة عن نقط سوداء موجودة في المكان. ودي إجابة السؤال الثاني. شكرا يا نورين. رقية، استخرجي لي من السؤال من السطر الأول يا رقية جمع كلمة الدليل. رقية، جمع كلمة الدليل. الدليل جمع الدليل الأدلة يا رقية. أنا سمعتها معنى الدليل الأدلة. تمام. إياد، خصلة يعني إيه يا إياد؟ لقد وجدت خصلة شعر صفراء طويلة. يعني إيه خصلة؟ خصلة يعني قطعة. لا، قلتها وأنا بشرح. قولي يا بتول. جزء من خصلة جزء من الشعر. جزء من الشعر. معنى خصلة يا إياد يعني جزء من الشعر. طب جمع خصلة إيه يا إياد؟